السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نكمل الكور ديال لو فونكسيون ديريفابل على موقع www.exomaroc.com. اليوم غادي نشوفوا واحد التيوريم فورميل دو لا ايبنيز. الوغ التيوريم دو فورميل دو لا ايبنيز كتسهل لنا نحسبوا لا ديريفي ديال اف و جي اس ان. يعني انها قبل ما نتطرقوا لهاد البارتي غادي نشوفوا بعض المصطلحات. اكزومبل بحال اف، كما كنقولوا ان اف دو اكس اكزومبل بريم ايكال اف دو اكس. هنا واحد نقدروا نديرو بلاصه بريم كنديرو واحد اكزومبل هكا اف دو 3 هكا الشق الثالث كنديرو 3 الخطوط. حنا نقدروا نديرو بحال هكا نلخصوها 3 هكا اكس، لان هنا بحال ما نديرو اف ديال 100 بلاصه ما نديرو 100 خط هكا دو اكس نديرو اف 100 نكتبو 100 هنايا ماشي سامبل دو اكس صافي الاشتقاق ديال 100 اكزومبل. الوغ ندير واحد اكزومبل هنا باش نابليكو فيها الشيء اللي قلنا. الوغ بحال قلنا اشتقاق عندنا اف دو اكس كتساوي اكس اس 3 اكزومبل. الوغ حنا بغينا نحسبوا الاشتقاق ديال هذا الاشتقاق ديال هاد اكس هذا اس 3 الاشتقاق الثالث. اش كنديرو؟ كنحسبوا الاشتقاق الاول ديال هذا شحال كيساوي 3 اكس او كاري. كنعاودوا اننا نحسبوا الاشتقاق الثاني ديال هذا شحال هذا عطينا 6 اكس. نعاود نحسبوا الاشتقاق الثالث تعطينا 6، يعني ان الاشتقاق الثالث ديال هذا كيساوي لنا 6. سي تري بيان سي بيان. والاشتقاق هنايا سي بيان. والاشتقاق الجوج ديال هذا شحال غادي يساوي لنا؟ الاشتقاق الثاني الا درنا الاشتقاق الثاني غادي يساوي لنا هذا 6 اكس 6 اكس. وإلا قلنا كالكولي الاشتقاق الثاني بحال هكا اكزومبل كيقول هكا كالكولي اف ديال جوج الاشتقاق الثاني هنا كيعطيك بحال قلتي كيعطيك جوج كيعوض اكس بجوج. اش كدير نتا؟ كتجي لهاد المعادله هادي وكتعوض اكس بجوج كيعطيك 6 في جوج 12 ايكال 12، يعني الشق الثاني بوان 2 يعني ايكال 12 كتعوض سي سامبل. دابا غندخلو الكور ديالنا نفهموه مزيان بارتي بارتي. الوغ لا فورميل دو لا ايبنيز اشنو كتقولك ان اف هو اشتقاق ديال اف و جي اس ان في واحد البوان ا. قلنا بحال اكزومبل كيما قلنا جوج عوضنا جوج حتى كتحسب الاشتقاق هذا كتعوض جوج باكس اكسيتيرا. الوغ كيساوي لا سوم ديال ان ديال كا ايكال 0. كتعطيك سي ديال ان ديال كا سي كوا سا سي وهي كومبينيزون داكشي اللي كنقريناه. فدابا نشوفو كي كدير تحسب. راه قرينا في probability في الاحتمالات في الباك صافي. الوغ في الاشتقاق ديال اف دو ا اس كا الاشتقاق ديال حتى هذا لا سوم كيبدا كامل 0 0 1 2 حتى الان اس كا فوا جي دو ا اس ان موان كا جي دو ا دو ا ديال ان موان كا. نقدروا نديروا الترتيب ماشي مهم هنا لان عندك الضرب تقدر جي في اف جي بحال كما كتشوف هنايا. هنا نقدروا نديروا جي اس كا كما كتشوف جي اس كا فوا اف اس ان موان كا، يعني الترتيب ماشي مهم. الوغ حنا نشوفوا فوقاش حنا المهم كنختاروا اللي يصلح لنا. واش نديرو اف اس كا ولا نديرو جي ان موان كا؟ كنختاروا اللي بغينا، واش هادي ولا هادي على حسب التمرين. غندير واحد بوتيت اكزومبل باش نابليكيو هادي. قبل ما نديرو بوتيت اكزومبل نشوفوا كيفاش كنحسبوا هاد الكومبينيزون. هاد الكومبينيزون كما كتشوف هنا ايكال هاد الكومبينيزون كما كتشوف كتساوي ان فاكتوريال ديال كا عامل على كا مقسوم على كا فاكتوريال عامل على ان موان كا فاكتوريال. وهنا ان كومبينيزون ديال 0 ان كيساوي 1 كومبينيزون ديال 1 اس ان كيساوي ان صافي. يعني ان حيت تكون هنا 0 ديما كيساوي 1 ان تكون كتساوي 5 6 7 ديما كتساوي 1. هنا ان الا كانت كتساوي 7 فان هذا كيساوي 7 8 8 9 9 10 10 اكسيتيرا. الوغ نشوفوا حنايا دابا كيفاش كنحسبوا هاد اف ديال جوج ان. الا عطانا بحال هادي كنديروا نحسبوها. هادي ايكال شحال كتساوي؟ هادي كتساوي ان عامل كنديروا ان هاد جوج هادي ناقص واحد. شحال هي؟ جوج ناقص واحد هي واحد. حد واحد كدير ان ناقص واحد حد هاد واحد وكتحبس كتجي لتحت وكدير دو فاكتوريال هكا وحتى اكسيتيرا حتى الاس اس 3 حتى هو نفس العمليه. شحال هادي يساوي لنا؟ هادي يساوي لنا ان 3 ناقص واحد شحال هي؟ جوج حد جوج. كنبقاو نديرو هكا ان ناقص واحد تاع وحده على ان ناقص جوج حد جوج وكنحبسو. وهاد ثلاثه هادي كنهبطوها وكنديرو 3 فاكتوريال هكا احسن. هكا تحفظها هكا 3 4 5 6 بحال كتعطيك نفس النتيجه. نديمونطريوها بهادي ولا هكا ولا كتحسبها بهكا. يعني الا جينا نحسبوا اس 2 على ان شحال تساوي لنا؟ تساوي لنا ان فاكتوريال
على ك. شكون هي ك؟ هي جوج فاكتوريال على ان موان ك، يعني ان ان موان دو فاكتوريال. غنحاولوا ان نحولوا هاد ان فاكتوريال نحولوها ل ان ناقص دو فاكتوريال فوا شي حاجه باش نختزلوا الفوق. حيت توصل لهاد المرحله هذا دير شي اكزومبل باش تفهمها مزيان. نديرو حنا اكزومبل بحال 5 فاكتوريال. 5 فاكتوريال شحال كتساوي؟ 1 في 2 في 3 في 4 في 5. سي تري بيان. الوغ حنا بغينا نحولوا هاد 5 فاكتوريال بحال هاد ان فاكتوريال، بغينا نحولوها لواحد 5 ناقص 2 فاكتوريال في شي حاجه. الوغ في شي حاجه هنايا، الوغ شوفوا هنايا شحال كتساوي هادي. 5 ناقص 2 شحال؟ 5 ناقص 2 هي 3، هي 3 فاكتوريال. 3 فاكتوريال شحال كتساوي؟ كتساوي 1 في 2 في 3، يعني هي هادي. باش تكون هاد العمليه صحيحه، هاد العمليه صحيحه، خاصنا نزيدو هادي، نزيدو 4 فوا 4 فوا 5. سي سامبل. الوغ دابا نحاولوا نحولوا هادو يعني ايغال، نحولوها ل 5 ناقص شي حاجه بحال هكا جوج فاكتوريال. 4 شحال كتساوي؟ 4 شحال كتساوي؟ 5 ناقص شحال؟ 4 شحال كتساوي؟ 5 ناقص 1 فوا 5. ها 5 فاكتوريال. كنجيو هنا بلاصه 5 نعوضو ب ان فاكتوريال. شحال كتساوي؟ كتساوي ان ناقص جوج فاكتوريال فوا ان ناقص واحد فوا ان. سي تري بيان. يعني ها هي ان فاكتوريال حنا حسبناها بدلاله ان ناقص جوج. هاد ليكزومبل غير باش نجبدو هادي فوا شي حاجه باش تعطينا ان فاكتوريال نعاودو نعوضوها هنايا. نعوضوها ان فاكتوريال شحال كتساوي؟ كتساوي ان ناقص جوج فاكتوريال فوا ان ناقص واحد فوا ان. صافي. الوغ عامل جوج ان جوج فاكتوريال عامل ان ناقص جوج ان فاكتوريال. هنا عندنا كلشي الضرب، وهنا الضرب نقدروا نختزلوا ب ان ناقص جوج فاكتوريال. ان ناقص جوج فاكتوريال شحال غتبقى لنا؟ غتبقى لنا ان عامل على ان ناقص واحد على جوج فاكتوريال. وهذه راه هي هذه اللي قلنا اننا لقيناها. صافي. الوغ اما كتخدم بهكا ولا كتخدم بشي حاجه اخرى. نحاولوا نجبدو حتى اخرى عاد نبينو ان هذه كتساوي هذه. سي سامبل. الوغ نفس الحاجه اس 3 ان. عندنا العلاقه نديروها. شحال عندنا ان فاكتوريال الفوق، ان فاكتوريال. عندك ك. شكون هي ك؟ هنا هي 3 فاكتوريال عامل على ان ناقص ك. ك شكون هي هنايا؟ ك هي 3 فاكتوريال. الوغ سي بيان. الوغ نحاولوا نحولوا هاد الان موان 3 فاكتوريال. قلنا كنديروا اكزومبل، بيتيت اكزومبل. 5 فاكتوريال كنقول واحد جوج 3 4 نديرو نفس هذاك 5. سي بيان. الوغ حنا بغينا نلقاو هاد 5 فاكتوريال كيساوي لنا 5 ناقص 3 فاكتوريال ياك فوا شي حاجه. الوغ نشوفو 5 ناقص 3 شحال هي؟ جوج فاكتوريال. شحال كتساوي لنا جوج فاكتوريال؟ كتساوي لنا 1 فوا 2. يعني غير هاد البارتي هادي. صافي. 1 فوا 2 خاصنا نضربو باش تكون المعادله صحيحه. خاصنا نضربو في 3 وفي 4 وفي 5. صافي. الوغ نحاولوا نحولوا لهاد 3 وهاد 4 ل 5 ناقص شي حاجه. صافي. يعني 5 فاكتوريال كتساوي 5 ناقص 3 فاكتوريال فوا شحال؟ فوا 5 ناقص جوج. ياك 5 ناقص جوج 3 راه بحال الضرب. عامل على 4 شحال هي؟ 5 ناقص 1 عامل على 5. صافي. كلشي حولناه ل 5. الوغ بلاصه 5 اش نديرو؟ ان. بلاصه 5 كنديرو ان، يعني تعطينا ان ناقص 3 فاكتوريال. هذه هي اللي بغينا. عامل على ان ناقص جوج عامل على ان ناقص واحد. 5 هي ان رمزناها ب ان. الوغ هاد الايكواسيون نعوضوها هنايا شحال غتعطينا؟ الوغ غتعطينا ان ناقص 3 فاكتوريال عامل على ان ناقص جوج عامل على ان ناقص واحد عامل على. المهم الا نساو لك هاد اللعيبات هادو حاول انك تخدم غير بحال هاد الاكزومبل هذا، بحال هاد البارتي هادي. الوغ غتعطينا 3 فاكتوريال على ان ناقص 3 فاكتوريال. عندنا ناقص 3 ان فاكتوريال الفوق والتحت والضرب، يعني نقدروا نختزلوا بهم. الوغ شحال غتعطينا هنا؟ نمحيو هاد البارتي. يعني تعطينا سي 3 ان. شحال تعطينا ان ان عامل على ان ناقص واحد. الترتيب ماشي مهم في الضرب. ان ناقص جوج. سي بيان. عامل على 3 فاكتوريال. ماشي واش هادي ماشي هي هادي؟ سي بيان. ها كنقول كيفاش كنستنتجوا دابا هاد البارتي سالينا. ما تقوليش كيندير نحسب سي كومبينيزون ديال 5 او 5 ان ولا 6 ان، يعني كتخدم نفس الميثود. الوغ دابا نحاولوا اننا نشوفوا هاد التيوري كنديروا نخدموها. نخليكم تشوفوا واحد بيتيت اكزومبل عاد نخدموا ان شاء الله. خليكم تشوفوا واحد بيتيت اكزومبل كما كتشوفوا دابا.
بالنسبه لهذا الاكزومبل هذا كما كتشوفوا غادي نحسبوا الاشتقاق ديال اف حتى لان وفي الثاني نعوضوا اكس بالزيرو شي سامبل ونلقاو النتيجه ديالو. شوف غنحاولوا اننا اول حاجه بالنسبه لهاد التمارين نحاولوا ان نفرقوا هاد الفونكسيون اف نفرقوها لدو فونكسيون اف اي جي. عندنا هنا اف غنحاولوا نحصلوا على جي اي اش بحال هكا. الوغ اول حاجه غنسميو دو فونكسيون. اول حاجه جي دو اكس غنقولوا ان جي دو اكس كتساوي لنا اكس اس 3 اكزومبل اي اش دو اكس واحد الفونكسيون اخرى اش دو اكس كتساوي لنا شحال كتساوي لنا اكسبونونسيال اكس. سي تري بيان. اول دابا علاش قلت لكم ان انت اللي كتختار واش هذه ولا هذه يعني على حساب الفونكسيون كتشوف انت الاشتقاق ديال الفونكسيون شكون اللي كيسالي. بحال هذا عندنا الاشتقاق الا شقينا في 2 في 3 في 1 نوصلوا 4 ولا 5 غادي يبقى كيساوي لنا زيرو. يعني حيت يكون الاشتقاق ديال واحد الفونكسيون كيساوي زيرو خاصك تعوضو اس كا هنايا ماشي ان موان كا. يعني اختار هادي اس كا ما تختارليش ان موان كا. يعني هاد الفونكسيون اختارها اس كا. هذا هو بيت القصيد في هاد التمرين. الوغ غنشوفو الاشتقاق يعني ان اف ديال الاشتقاق هنا حيت نديرو زيرو يعني بحال والو بحال ما درتي والو ايكال 3 حيت دير زيرو راه ايكال 3. اف دو واحد دو اكس يعني الاشتقاق الاول. هذا هو الاشتقاق الاول. شحال هو الاشتقاق الاول شحال كيساوي 3 اكس او كاري. الاشتقاق الثاني يلاه بشويه علينا الاشتقاق الثاني دو اكس شحال كيساوي. الاشتقاق الثاني ديال هذا نهبطوا هذا شحال تعطينا 6 اكس او كاري 6 اكس عفوا. الاشتقاق الثالث شحال كيساوي ديال اكس شحال كيساوي لنا 6. الاشتقاق الاخر الرابع ايكال 0. الاشتقاق ديال هذا ايكال 0 وغادي يبقى كلشي ايكال 0 يعني ديال ان هنايا حتى الان كيبقى يساوي لنا كلشي كيساوي لنا 0. نشوفوا الاخر حتى هو بحالو. الوغ اكسبونونس الاشتقاق ديال اكسبونونس ايكال اكسبونونس اكس يعني كيبقى يعني جي ديال اش عفوا اش ديال اكس في الاشتقاق في الزيرو ايكال نفسه الاشتقاق في واحد ديال اكس ايكال حتى هو نفسه اكسيتيرا حتى الاشتقاق ديال ان ديال اكس ايكال اكسبونونسيال اكس. هادي راه اش هادي سي بيان صافي نديرو لها بحال هكا اش. الوغ دابا حيت كنوصلوا لهاد البارتي هادي هنا فين كنختاروا اشنو كنختاروا هاد الاولى هادي والسكا كنختاروها في داك اللي كينتاي هذا اللي عندو كيساوي اشتقاق زيرو كنختاروا يعني اننا غادي نخدموا على هاد لاصوم هادي ان ديال كا ايكال زيرو ديال اس ديال كا ان. شكون اللي كتختار الاول هو هذا جي دو ا اس كا فوا اش دو اكس ديال ان موان كا. سي تري بيان. الوغ دابا نحاولوا اننا كل حاجه نعوضوها بوحدها. الوغ في البارتي الاولى غنعوضو كا بالزيرو صافي نعوضو كا بالزيرو يعني نعوضو هاد كا هادي بالزيرو يعني زيرو زيرو زيرو. المرحله الاولى شحال تعطينا نكتبوا الاشتراك هنا اف فوا جي اس ان ديال بوان زيرو ياك حنا في الزيرو سي بيان. الوغ شحال كتساوي لنا اف فوا جي هنا اش عندنا هنا جي فوا عفوا هنا جي فوا اش صافي في بوان زيرو. الوغ غنحاولوا غير بارتي بارتي حنا نعوضوا اي كا بالزيرو طاق بجوج بثلاثه بربعه حتى نوصلوا 4 صافي 4 راه حيت كضرب في 4 نعطيك زيرو يعني كلشي زيرو 4 5 0 0 صافي عليها كنقولك اختار هذه هي اللي كتنتهي يعني كيبقى داكشي لاحق كامل كيساوي زيرو. الوغ غنبداو بالاولى عندك شحال كتساوي لنا سي 0 ان سي ها هي سي 0 ان كتساوي لنا واحد فاش في جي دو 0 دو اكس جي دو 0 اكس ها هي اكس اس 3 حنا ماشيين بشويه علينا اش ديال ان اش اس ان الاشتقاق ديال اس ان قلنا الاشتقاق ديال اس ان هنايا هو اكسبونونسيال اكس ديما كيكون اكسبونونسيال اكس زائد عاوتاني زائد غيمشي كا راه الصوم هادي زيرو زائد واحد غادي يمشي عاوتاني لواحد نعاودو واحد نمحيو هادو واحد سي بيان. الوغ واحد هنايا شحال كيساوي لنا هنا كيساوي لنا ان جيدو واحد الاشتقاق ديال هذا اس واحد ها هو 3 اكس او كاري نزيدو الاشتقاق ديال هذا غادي يبقى اكسبونونسيال اكس. هذا ديما غادي يبقى اكسبونونسيال اكس ناقص 10 ناقص 5 ناقص اللي بغيتي غيبقى اكسبونونسيال اكس زائد نشوف عاوتاني جوج وحنا ماشيين جوج شحال تعطينا جوج
اس ديال جوج قلنا ان سي نكتبوها هنا سي ديال جوج ديال ان شحال كتساوي لنا؟ كتساوي ان موان زان على جوج فاكتوري. كاينه ولا ما كايناش؟ الوغ غنكتبوها هنايا. هنا تعطينا ان عامل ان موان زان على جوج فاكتوري هي جوج. سي تري بيان. الوغ حنا حسبنا غنشوفو جي دو جوج. جي دو جوج فين راه جي دو جوج؟ ها هي 6. هي كتساوي 6 في اكس. سي بيان 6 في اكس. و هذه كتبقى اكسبونونسيال اكس اكسبونونسيال اكس. هنا 6 نقدروا نختزلوا بها 6 مع جوج نقدروا نختزلوا بها تبقى عندنا 3 اكس. سي سامبل. زائد اشنو غنديروا عاوتاني؟ نديروا هنا 3 هي التاليه صافي. علاش 3 التاليه؟ لان الا درنا 4 غادي يكون زيرو وزيرو بقى كلشي كيمشي للزيرو فهمتوا؟ يعني بقات لنا غير التاليه وصافي. الوغ سي ديال 3 شحال كتساوي لنا؟ سي 3 هنا ديال 3 شحال كتساوي؟ نكتبوها هنا. سي ديال 3 ان شحال تساوي لنا؟ ان على ان ناقص 1 على ان ناقص 2 حد هنايا كنديرو 3. سي تري بيان. يعني ان ان على ان ناقص 1 على ان ناقص 2 ياك ناقص 2 على 3 فاكتوريال. شحال هي 3 فاكتوريال؟ هي 6 كتساوي لنا 6 ياك فوا جي ديال 3. جي ديال 3 يقال 6 يعني تمشي 6 مع 6 وتبقى لنا اش تو هي اكسبونونسيال اكس. ها حنا سالينا يعني ايكال شحال غادي يساوي لنا؟ هذا غتساوي لنا اكس اس 3 اكسبونونسيال اكس زائد ان 3 اكس وكاري اكسبونونسيال اكس زائد ان على ان ناقص 1 في 3 اكس اكسبونونسيال اكس صافي. هي زائد ان عامل على ان ناقص 1 على ان ناقص 2 في اكسبونونسيال اكس. هو اش قالنا نحسبو؟ راه قالك حسب في الزيرو يعني غنعوضو اكس بالزيرو صافي. غنعوضو اكس بالزيرو. هاد اكس الا عوضناها بالزيرو تمشي للزيرو. هنايا نعوضو جي اش ديال ان نعوضوها بالزيرو. الزيرو يعني اي اكس تعوضها بالزيرو. ها انت اكس هنا تعطيك واحد ولكن كاينه هنا اكس زيرو. هنا كاينه اكس ها هي يعني اكس تعطينا الزيرو الزيرو. هنا ما كايناش اكس كاينه هنايا اكسبونونسيال زيرو ايكال ان يعني انها كتساوي لنا ان عامل على ان ناقص 1 عامل على ان ناقص 2 اكسبونونسيال زيرو ايكال 1 يعني ها هي جبدنا نديرها ان. سي تري بيان. احنا حسبنا الاشتقاق ديال هادي شي سامبل كما كتشوف. جي ديال اش اس ان في الزيرو كتساوي لنا ان ناقص عامل على ان ناقص 1 على ان ناقص 2. سي سامبل. هنا علاش مشاو هادو؟ لان عوضنا اكس بالزيرو صافي. عندنا هنا اكس اس 3 في اكسبونونسيال اكس يعني اكس الا مشات للزيرو كامل غادي يمشي للزيرو. عندنا هي اكس 3 اكس او كاري غتمشي للزيرو. 3 اكس ها اكس غتمشي كلشي للزيرو لان عندنا الضرب. غادي يبقى لنا زائد يعني صفر زائد صفر زائد صفر زائد هاد البارتي هادي كتساوي لنا هاد البارتي. وهادي راه عوضنا اكسبونونسيال اكس راه عوضناها بالزيرو يعني اكسبونونسيال اكس بالزيرو تعطينا واحد. كما كتشوف الزيرو تعطيك واحد يعني تبقاك ان عامل على ان ناقص 1 عامل على ان ناقص 2. غير حاول ان ما تخربقش ما بين اكس و ان. هنا اكس بقى دير لها بحال هكا خط الوسط هكا باش ما تخربقش. ها انت خط الوسط باش ما تخربقش مع ان. انت نديرو لها خط يوط هكا اكس هكا. سي بيان صافي. داكشي علاش كنقولوا ان هنايا في الزيرو هو عاطيك تحسبها في الزيرو وكتجي له لهنايا كتكتب له النتيجه. لقينا شحال كتساوي ان عامل على ان ناقص 1 عامل على ان ناقص 2. نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي. سي سامبل. هنا المشكل هو انك خاصك تعرف تختار فوقاش يكون اس كا وفوقاش يكون ان موان كا شكون لي فونكسيون اللي نعطيوها. اما كون قلبتي ما تخرجلكش تبقى تحسب حتى خاصك غير تعرف فوقاش تختار. اللي منتهيه كنحسبوها في اس كا اللي غير منتهيه كنحسبوها في ان موان كا صافي. الوغ نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم. نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي مزيان. سي فاسيل. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. عاونونا بشي لي لايك ومسائل ديالكم راه عارفين كيفاش بارطاجيو مع صحابكم لي كور. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم.